كنتش باغي الخوتي يفقص ليا هاد الولد، الساعة صدق غادي يوكل ماشي مشكل فيها خير. ها هو الخوت، بقاو معايا نوريكم الطريقة ونركب له الباك ديالو. شنو كيبان لكم الخوت؟ هنا اللون غادي يكون جاي هاد الولد هذا. السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ مزيان، نتمنى كاملين تكونوا بخير. اليوم الخوت مع شي سيمانه ما جيتش للدار، جيت وانا نلقى الذكر ديال السيفيانوس الخوت، ها هو لقيتو فقص لي الوليد وانا ما كنتش باغي الخوت يوكل، ولكن قولبني. ها هو الخوت الذكر والنسوة هي هادي، النسوة اللي قلت لكم غنحيد وغنجيب له النسوة. ها هو الذكر الله يبارك، ولكن الخوت قولبني وفقص، دابا غادي يصدق يوكل الولد، هذا هو المشكل. ها هو الوليد ديالو الله يبارك ما شاء الله. ها هو الخوت دابا بقاو معايا، دابا غادي نركب له الباك. ها هو الخوت بقاو معايا نوريكم الطريقة ونركب له الباك ديالو. ها هي النسية ولات لكم نحيد اللي مع الذكر. ها هو الوليد ديالو مخرج بحال هكا، الله يسخر فيه. واخا ما كنتش باغي يفقص عندهم، ولكن الكتاب ماشي مشكل الخوت الله يبارك. دابا غادي نركب له الباك ديالو، بقاو معايا الخوت الله يبارك. بقاو معايا الخوت. هما الخوت البيكان ديالو، هما كانوا عندي ما كنتش عارف نلقاهم فقص، كان عندي هاد البيكان ولكن 2025 كما كتشوفوا، واخا هكا غادي نديرو له ماشي مشكل. بقاو معايا الخوت دابا نركب له الباك. ها هو الخوت الوليد، دابا غادي نركب له هو الباك ديالو. دابا غادي نركب له. ها هو الخوت ركبته له الله يبارك. ها هو جا في رجلو ما شاء الله الله يسخر. ها هو الخوت وليد، دابا نرجعو لبلاصتو. كنتش عارف الخوت غادي يفقص، كنت ناوي غادي نجي لقيتهم بيضين، كنت نحط له واحد الزويجه البيض ديالو. الساعه كبر دابا غادي نضطر يخلي هاد السيمانه يزيدو يوكلوه، من بعد راه السيمانه الجايه نجيب له النسوه، عاد غادي نديرو مع النسوه الجديده. وهاد الفرخ راه صافي راه بقى عاش، جابو الله الله يسخر فيه. رجعو لبلاصتو الخوت، بقاو معايا. ها هو الخوت رجعتو لبلاصتو، راه هو الباك ركبتو له. والله الا الخوت ما كنت ناوي غادي يفقص، والله جابو الله الله يسخر. ها هو الخوت الاب ديالو، ها هو الله يبارك كما عارفينو. هادي هي النسوة اللي فقص معاها اللي كنت قلت لكم راه ناقصة، وكتاب فقص مع الوليد ماشي مشكل. دابا غادي نخليه يكبرو، واخا ما كنتش باغي الذكر يوكل، ولكن ما عندي ما ندير، ولد واحد ماشي مشكل، خليه يكبرو هاد السيمانة شوية ومن بعد راه نرخيه، من بعد راه نحيد الذكر نفرقو، خليها النسوة كتوكلو، من بعد نحيد النسوة ان شاء الله، وغادي نجيب له شي نتيوة ان شاء الله على الذكير هذا، وعاد نفرخو ديك الساعة ونشوفو ان شاء الله الوليد كيطلع. تا هو راه بواه زوين، يقدر ياخد شوية من بواه شوية من مو. المهم الله يبارك الله يسخر. شنو كيبان لكم الخوت؟ اين اللون غادي يكون جاي هاد الولد هذا؟ واش غيكون الله يبارك غادي يكون جاي كحل بحال مو ولا بحال بواه؟ شنو كيبان لكم الخوت؟ الله يسخر. تهلاو في راسكم الخوت، نتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله. متنساوش معكم متابعه ولايك الفيديو. تهلاو في راسكم.